السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، وكنعتذر على الغياب هذا، الظروف خارجه عن الاراده ديالي. المهم هذا الفيديو هذا غيتكلم على لوازم الكيك ديزاين. كل ما كيخص الكيك ديزاين جبت سيليكونات جداد، مراشم جداد، كاين بزاف د الحوايج كاين يتشاف. نبدا معكم بالسيليكون ديال ماغنوم. كاين هاد السيليكون هذا عادي، كاين فيه هذا فيه ربعة بياسات. كاين هذا فيه 8، هذا سامبل. كاين هذا فيه 8، ولكن راه فيه واحد الزواقات نقرب لكم باش يبان لكم. كاين هذا نفس الشكل غير لون اخر، ها هو كي داير. كاين اخر حاجه اللي كاينه في الماغنوم، كاين هذا الماغنوم 3D. كيفاش داير؟ نتمنى تكون الصوره واضحه. كاين هذا الشكل. كاين هذا التشكيلات كلهم جداد، هادو يلا خارجين دابا في السوق ومتوفرين عند محل افراح اسيل في مدينه الجديده. كاين هذا حجم ديالو كبير شويه، هذا يقدر يصلح حتى الكلاص. الحجم ديالو كبير على الاخر اللي وريتكم قبل. كاين واحد اخر مربع، هو هذا مربع. هاد الشكل كلهم يلا خرجوا، يعني شي حاجه جديده في الماغنوم. كاين كذلك هاد الارقام، هادو ارقام بحجم كبير. كاين هاد الشكل، كاين هاد الشكل هذا. كاع هاد السلعه اللي كنوريكم دابا راه متوفره عند افراح اسيل في بوشريط مدينه الجديده. كاين كذلك هاد الاقلام، هادو كنصنعوا بهم الورد، باتا سيكر ولا باتا شوكولا. كاينين هادو، كاين كذلك هادو، كاين هاد الغوز. كاين كذلك هاد المنشار، جبت لي هذا شي حاجه بروفيسيونيل، شي حاجه ديال لا كاليتي، شي حاجه اللي يعني تاخذها ما تندمش عليها، شي حاجه يعني صحيحه، شي حاجه اللي مزيانه. وكاين هذا المنشار هذا، كاين كذلك هذا البيستولي هذا اللي كيستعمل باش كتلصقي العقاق في الكيك ديالك. ها هو داير شي حاجه اللي كاينين هاد اللي دوي، هادو كيقولوا دوي ديال السلطانه. كاين كذلك هاد الملافات هادو، كاين هاد لاكاليتي هادي، وكاينين هادو كبار في الحاجه شويه. كاينين هادو ديال باتا سيكر، فيهم اشكال مختلفه، بزاف ديال الزواقات.
كاين هاد الشكل ثاني. كاين اشكال مختلفه، كاين بزاف الاشكال. كاين كذلك هاد التيجان هذا. كاينين كذلك هادو. كاين هادو ديال لينيكور. كاين هاد الباك ديال اللي يدوز باشكال مختلفه اللي كيخرجوا كاع الاشكال، الورده، سامبل، كلشي. هادو ديدوي بروفيسيونيل. باك هذا في 12 بياسه، 12 شكل. وكاينين هادو يلا عاد جبتهم. ديال بياس مونتي ديال العرس، فيه عريس وعروس. نتمنى تكون الصوره واضحه. كاين كذلك هاد المقص والموس ديال الكوزينه. كاين هاد البوش شي حاجه زوينه، راه سيليكون. شي حاجه اللي صحيحه. ومعاه ليدوي ديالو، ومعاه 4 الاشكال. كاين كذلك هاد السيليكون ديال الحروف. كاين هادو اللي ما غارقينش واخدين الشكل ديال الحرف، وكاين هادو اللي مربعات وكل مربع فيه حرف، هادو غارقين شويه. كاين هاد المول السيليكون ديال بوبس كيك، باش البوبس كياخد فورم وحده. دابا ندوز معكم السيليكون اللي يعني اخر شكل ديال السيليكون اللي كاين عند افراح اسيل. شكيلات صراحه كتحمق، اشكال زوينه، ديكورات مختلفه. كاين هذا واش كاين هاد التاج يعني تا هو في الشكل ديالو كيجي زوين. كاين هاد السيليكون اللي في السوق سميتو السيليكون ديال الشهده، يعني حصريا متوفر عند افراح اسيل. كاين هاد السيليكون ديال الكادر. كاين كادر هذا كبير وفيه هاد جوج صغار. كاين السيليكون ديال السيغين. السيليكون ديال السيغين كان شحال هذا، غير كان تقريبا كل سيليكون فيه شكل واحد. هاني غنوريهم لكم، راه باقيين عندي. وهذا جامع كلشي، سيليكون واحد فيه كلشي. كاينين كذلك هادو باش كتذوقوا الكيك ديالكم من التحت. كاين كيقول لي السفيفه، كاين كيقول لي كل واحد شنو كيسميه. هادو اشكال مختلفه متوفره عند افراح اسيل. كاين هاد الشكل هذا يلا جبتو، يعني شي حاجه اللي باقا جديده في السوق، شي حاجه اللي زوين صراحه، شكيلات زوينين. كاينين هادو هاد السيليكون هذا زوين صراحه، كيجي كيحمق في الخدمه ديالو زوين. كاين اللي كيزوق فيه حتى الحلوه ديال اللوز.
كاين كذلك هذا السيليكون هذا، كاين هذا، أثمنة جد مناسبة. كاين كذلك هاد السيليكون ديال كي كيقول ليه المرايه، كاين اللي كيقول ليه حتى هو راه كيجي زوين، كاين اللي كيدير في الحلوى ديال اللوز ديال سميتو، كاين اللي كيديروا حتى في الكيك ديزاين. شكيله صراحه فنه كتحمق. كاينه الورده حتى هي، كاين السيليكون ديال الارقام، شي حاجه زوينه. وكاين هادو راه ماشي سيليكون، هادو ديال البلاستيك. تشكيلات جداد، تشكيلات فنين، شي حاجه اللي زوينه باش تنوعوا الحلويات ديالكم. كاين البابيون كذلك، كاينه هادي، هذا فيه الصاك، وفيه هذا بحال هاد القريعه، وفيه هذا الفريز ولا العنب. كاين كذلك هاد السيليكون هذا. هي الصراحه كاين جبت بزاف ديال الاشكال ديال السيليكون، ما كل مره ان شاء الله نبقى ندير لكم فيديو باش تشوفوا كاع السيليكونات اللي كاينه متوفره عند افراح اسيل في بوشريط في مدينه الجديده. اثمنه جد مناسبه واشكال مختلفه، يعني كاين فين تختاري، كاين بزاف الاختيارات. كاين هذا الشكل، كاين هذا الشكل هذا كيجي واعر، كيجي زوين هذا الشكل بزاف. هذا هو اللي قلت لكم كان ديال الصغيرات، ديال كان كل واحد بوحدو. كاين هذا وكاين هذا، ولكن السيليكون الاخر اللي وريت لكم قبيله هذا بوحدو. هذا السيليكون الاخراني كاين هذا كذلك ديال اليونيكورن. كاين السيليكون ديال اللوز، كاين هذا، وكاين كذلك هذا. هي السيليكون عندي بزاف الاشكال، ما نقدرش نوريكم كل شيء في فيديو واحد. المهم وريتكم هاد الاشكال، ومره اخرى ان شاء الله فيديو اخر نوريكم اشكال اخرين. كاين بزاف ديال الاشكال، يعني كاين الاختيار، كاين تبارك الله، كاينه السلعه. نخليكم وما تنساوش ابوني وبارطاجيو لو ماكسيموم مع صحابكم ومع احبابكم، وانتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله. كاين مفاجآت، كاين مفاجآت، دخلت سلعه جديده، دخلت مذاقات جداد، دخلت باش تنوعوا في الحلويات ديالكم. انتظروني في فيديو جديد، والسلام عليكم.